بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال بيته. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ عيدكم مبارك سعيد، ان شاء الله تعيدوا وتعودوا بالصحة والنجاح الوليدات وما تمنيتو. اليوم بغيت نشارك معكم، اليوم العيد، بغيت نشارك معكم واحد الطبق ديال المروزيه وصافي. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. عندي 1 كيلو ونص ديال اللحم، كيكون بحال هكا فيه العظم بحال هكا، وعندنا واحد ثلاثة الفصوص ديال الثوم، معلقه صغيرة ديال السمن، وفي التوابل عندنا الفلفل الاسود، الفلفل الابيض عندي غير راس ديال معلقه، معلقه عامرة ديال صغيرة عامرة ديال السكينجبير، وملعقه كبيرة ديال التوابل ديال المروزيه، عندنا ملعقة صغيرة ديال الخرقوم، وعندنا الملح. هادشي اللي كاين عندنا في التوابل، ما كنديروش فيه التوابل بزاف، هادو هما التوابل اللي كيجيو في المروزيه. وعندي هنايا كاس درت فيه الماء طيب، ودرت فيه واحد الضامه صغيرة ديال بنه الزعفران، وكان عندي غير شوية ديال الزعفران، ما كنتش غندير الضامه ديال البنه، ولكن الزعفران شعره عندي قليل. صافي، هادشي اللي كاين. عندنا الزيت البلدية والزيت الروميه. بسم الله على بركة الله. غادي نجيب واحد ال bol بحال هكايا. غنديرو فيه هاد الكاس ديال اللي دايرة فيه الماء ديال الزعفران، نديرو التوابل كاملة اللي ذكرت معكم، والملح راه كما كنقول دائما راه نصح الذوق من بعد. ندير هاد ثلاثة الفصوص ديال الثوم لانه المروزيه ما كتجيش فيها البصله، كاين اللي كيقدر يديرها ولكن هي اصلا ما كتجيش فيها البصله. ندير هاد السمن، معليش غندير معكم بيديا اليوم. صافي، غادي نبدا ندير الطرفه ديال اللحم. اللي عنده كل واحد واش من جهة ديال اللحم بغا يدير، تقدروا ديروا حتى ديال العنقره، راه كيجي بها بنين. انا ما توفرش عندي هادشي اللي كان عندي، قلت نقلي به. صافي، غادا نخليه مرقد بحال هكا غير واحد 10 دقائق بلا ما دارت هذيك التوابل، ونرجع معكم. صافي، دابا 10 دقائق راه دازت، شعلت انا على هاد الكميله ديالي. صافي، وغادا نبدا ندير هاد اللحم. انا عندي هاد الكميله صغيرة، ما عرفتش غيجي فيها مزيان. صافي، غندير هاد la sauce اللي بقى. صافي، دابا في هاد الاثناء غادا ندير شوية زيت الرومية وندير شوية زيت البلدية. صافي، غادا نخليه يتشحر شوية في هاد التوابل ومع هاد الزيت، نتلاقى معكم. صافي، دابا هاد اللحم ديال المروزيه ديالنا ها هو تشحر بحال هكايا. دابا غادا نمرق عليه وماء سخون. بسم الله. صافي، ما غاداش ندير الماء بزاف، غندير هذا القياس وغادا نغطي عليه. نشوفوا اللحم ديالنا دابا. صافي، اللحم ديالنا ها هو طاب. دابا في هذه المرحلة شنو غنديروا؟ غنديروا الزبيب. بسم الله. غنديروا الزبيب، درنا الزبيب وغندير واحد الملعقه ما كبيرة مع عمراج ديال القرفه، وغندير جهد شي 2 معالق كبار ديال العسل. صافي، باش كنخلو هاد المريقه ديالنا غادا تعسل مزيان. واللوز ديالنا ها هو في الزكتو في المسخون، وقشرته وقليته نخلو التزيين. صافي، نتسناو على هاد المريقه ديالنا غير تتشرب شوية باش نديروها في صحن التقديم. دابا نشوفوا المريقه ديالنا فين وصلت. بسم الله. صافي، المريقه ديالنا ها هي، المروزيه ديالنا ها هي اختارت. دابا نديرها في صحن التقديم. شفتوا كي كيجي اللحم لونه بحال البني، والمرقه حتى هي كيتبدل اللون ديالها. دابا صافي هي تعسلات، غنديرها في صحن التقديم ونتلاقى معاكم. ودابا هاد الطبق ديال المروزيه ديال اللحم ديال المروزيه ديالنا وجد. كنقول لكم الصحة والراحة، وان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير.